الله معكم أحبائي. في الوقت الذي بدأت فيه بعض الدول الأوروبية تبتعد عن دونالد ترامب، يظهر اسم جديد في أوروبا يريد أن يكون ترامب أوروبا الجديد. رئيس بولندا السياسي المحافظ البالغ من العمر 43 عاما يتحرك بسرعة ليصبح أقوى شخصية أوروبية مرتبطة بحركة ماغا الأمريكية. لكن السؤال هنا، هل تتحول بولندا إلى رأس الحرب الجديدة للمحافظين في أوروبا؟ وهل تدخل أوروبا فعلا مرحلة انقسام سياسي جديد بين معسكر مؤيد لترامب ومعسكر مؤيد للاتحاد الأوروبي؟ اليوم سنتحدث حول هذا الأمر، فأتمنى متابعة الفيديو حتى النهاية. كارول نوروكي وصل إلى الرئاسة بدعم من حزب القانون والعدالة المحافظ، وهو الحزب الذي حكم بولندا لسنوات قبل خسارته الأخيرة أمام حكومة دونالد تاسك المؤيدة للاتحاد الأوروبي. لكن رغم أن الرئيس يقدم رسميا نفسه كشخصية مستقلة، إلا أن الجميع يعرف أنه قريب جدا من التيار القومي المحافظ في بولندا. ومنذ وصوله للرئاسة بدأ الرجل بخطوات كبيرة جدا. أول خطوة كانت دعوته لكتابة دستور جديد لبولندا، نعم دستور جديد بالكامل. وخلال احتفالات يوم الدستور البولندي في 3 مايو أعلن تشكيل مجلس خاص لإعداد دستور بولندا 2030. هو يقول إن بولندا تحتاج إلى جيل جديد من القوانين يناسب المستقبل، لكن المعارضة ترى أن الهدف الحقيقي هو إعادة تشكيل الدولة بطريقة أكثر محافظة وقومية. والأغرب أن متوسط أعمار أعضاء المجلس حوالي 74 سنة، وهذا جعل منافسيه أو خصوم السياسيين يسخرون من فكرة أن مجلسا من كبار السن يكتب دستور المستقبل. الخطوة الثانية كانت أكثر إثارة للجدل. أعلن أنه يريد استفتاء شعبيا ضد سياسات المناخ الأوروبية، خصوصا خطة الصفقة الخضراء الخاصة بالاتحاد الأوروبي. ويتهم الاتحاد الأوروبي بأن هذه السياسات رفعت أسعار الكهرباء، تكاليف المعيشة، أسعار الوقود، وأضرت بالمزارعين والشركات. وهنا يحاول تقديم نفسه كمدافع عن المواطن العادي ضد قرارات الاتحاد الأوروبي. لكن المشكلة أن هذه الخطط لن تمر بسهولة، لأن الحكومة الحالية تسيطر على أجزاء مهمة من البرلمان وتعارض هذه التوجهات بالكامل. ومع ذلك حتى لو لم ينجح الآن فهو يكسب شعبية كبيرة داخل اليمين البولندي. لماذا يسمى رجل ترامب في أوروبا؟ السبب الرئيسي هو العلاقة القوية جدا بينه وبين دونالد ترامب. فخلال انتخابات الرئاسة البولندية الأخيرة استقبل ترامب نوروكي داخل البيت الأبيض في لقاء اعتبره كثيرون رسالة دعم مباشرة، وهذا أمر نادر جدا. ليس هذا فقط، بل إن شخصيات أمريكية مقربة من ترامب زارت بولندا وقالت علنا أن فوز نوروكي سيقوي العلاقة بين واشنطن ووارسو. ببساطة الرجل يقدم نفسه كأقرب سياسي أوروبي إلى ترامب. وفي مارس الماضي شارك في أحد المؤتمرات الشهيرة في أمريكا، وأكبر تجمع للمحافظين وحركة ماغا في الولايات المتحدة. وهناك ألقى خطابا فيه قال إن بولندا والولايات المتحدة تدافعان عن الحضارة وغيرها من الأمور. كما تحدث عن فقدان الهوية الوطنية داخل أوروبا، وهي نفس الأفكار التي يستخدمها ترامب ونائبه باستمرار. لكن لماذا هذا مهم لترامب؟ لأن أوروبا تمر حاليا بمرحلة حساسة جدا. في السابق كان فيكتور أوربان في المجر يعتبر الحليف الأوروبي الأقرب لترامب، لكن بعد خسائره السياسة الأخيرة بدأت الأنظار تتجه نحو بولندا. وفي نفس الوقت بعض الأحزاب الموجودة في أوروبا بدأت تخفف علاقتها بترامب، بسبب بعض السياسات. وبالتالي كان هناك حاجة لأن يكون هناك شخصيات قريبة ومعينة يمكن قول تساعد في هذه السياسة. فهل تراهن بولندا عودة ترامب القوية إلى الساحة الدولية؟ هنا الجميع ينتظر. وطبعا فيما يتعلق بكل هذا، هذه المسألة لبولندا، البعض يعتبره هل هذا يشكل نوعا ما خطرا على بولندا؟ بعض المحللين قالوا نعم، لأن جزءا كبيرا من الشعب البولندي بدأ ينظر بقلق إلى السياسة الأمريكية الحالية، موضوع القوات نشرها سحبها. يرون الأمر متقلب. وهنا هذا خلق انقساما داخليا بين
من يريد يعني ترامب وبين من يريد الاتحاد الأوروبي أكثر. وبالتالي هناك توتر سياسي أساسا تعيشه البلاد منذ سنوات. إذا اليوم أحبائي هذا الرئيس كارول نوروكي لا يريد فقط أن يكون رئيس بولندا، بل يبدو أنه يحاول قيادة تيار محافظ جديد داخل أوروبا بالكامل، تيار قومي محافظ معارض لبروكسل وقريب جدا من ترامب. لكن السؤال الكبير الآن، هل ستنجح بولندا في تغيير توازنات أوروبا، أم أن الصدام مع الاتحاد الأوروبي سيجعل الأمور أكثر تعقيدا؟ في النهاية نحن نتحدث عن إحدى الدول الكبيرة في الاتحاد الأوروبي، لها وزنها، دول من المهمة في أوروبا الشرقية، وبالتالي هذه أمور في السياسة تؤثر في السياسة في أوروبا على مستوى عام. لذلك علينا أن ننتظر إلى أين ستؤول الأمور. حتى ذاك الحين نتابع معكم كامل التطورات. تأكدوا من الانضمام للقناة، مشاركة الفيديوهات، وشكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.